أحيانا أنا وإنت نخلي إن جبل وهمي ونعتصم به. والدرس الخامس من قصة نوح هو الجبل الوهمي الذي نعتصم به. أحيانا يكون هذا الجبل الوهمي هو جبل الكبرياء، وقد يكون الجبل الوهمي هو جبل الإنكار، إنك تقول ماكو مشكلة وكل شيء على ما يرام، وتنكر أخطائك وتنكر أخطاء الناس، فتعيش بوهم غير دائم إنك على صواب. وأحيانا يكون الجبل هو جبل الضحية، إنك تعيش على لوم الآخرين، وإن كل شيء سيء بحياتك هو بسبب الآخرين. لا اللوم ولا الإنكار ولا الكبرياء راح يخلوك تتطور، وهذه الأشياء مع الوقت ممكن تخليك تعتقد إن الجبل راح يحميك من طوفان الله، وهذا الأمر مستحيل. والدرس السادس هو الموج الفاصل.